السلام عليكم، مرحبا بكم في القناه ديالي. اليوم ان شاء الله جبت لكم فيديو جديد. في هذا الفيديو غنشارك معكم هذه واحد الوصفه اللي عالجتني من الكحه. كانت فيا واحد الكحه قويه قويه قويه، صعوبه باش تخلص منها، وبسبب هذه الوصفه هذه اللي عالجتني 100% من هذه الكحه هذه. فاليوم غنشارك معكم هذه الوصفه. قبل ما نبداها كنقول لكم ما تنساوش الاشتراك في القناه بالضغط على المربع الاحمر تحت الفيديو، وكذلك بالضغط على الجرس باش يوصلكم دائما الجديد ديالي. في هذا الفيديو كما قلت لكم في الاول انها الوصفه ديال الكحه اللي سهله وبسيطه ولكن فعاله 100%، فعاله جدا جدا. فهاد الوصفه هذه هي اللي عالجت لي هذا المشكل هذا. جربت بزاف ديال الوصفات ولكن وصلت للعلاج بسبب هاد الوصفه هذه. فغنشارك معكم، قلت علاش لا ما نشاركهاش في القناه باش تعمل فائده وفي سبيل الله. فاليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الوصفه. نبداو على بركه الله. كيف ما كتشوفوا عندي هنايا واحد القريعه ديال الماء، كيف ما كتشوفوا على هذا القد هذا، يعني تقريبا كاس كبير ديال الماء يكون سخون. نديروا فيه 3 ديال القرنفلات. كيف ما كتشوفوا القرنفل، كيف ما كتشوفوا غنديروا فيه 3 فقط، 3 كافيين في هذه الكميه هذه. غادي تكون الماء سخون، فغادي نخليوه من بعد حتى يدفى، ما يكونش بارد وما يكونش سخون بزاف. غادي ناخذوه حتى يدفى، نخليوه حتى تمشي منه ديك الحراره اللي قويه، وغادي نستعملوه. الطريقه باش غادي نستعملوه هو اننا غادي ناخذ هذا الماء هذا، غنحيدوا هذاك القرنفلات، غادي نحيدوهم، ومن بعد ملي غادي نبغيو نشربوا الوصفه غنزيدوا واحد الملعقه كبيره ديال زيت الزيتون، يعني هذه زيت الزيتون. بهذه الطريقه هذه نزيدوا عليها، وغادي نحركوا مزيان هاد الوصفه هذه ونشربوا هاد الماء هذا كامل. خاصنا نشربوه قبل النوم، يعني ما غاديش نشربوه قبل العشاء ولا قبل هذا، حتى نكونوا واكلين من بعد الماكله بشي ساعه تقريبا، نكونوا مفوتين ساعه قبل مورا الماكله. المهم نبغيو نعسوا ندخلوا للفراش ديالنا، غادي نشربوا هاد الماء اللي صايبنا. النصيحه اللي غادي نعطي بالنسبه للنساء، بالنسبه للنساء في الوقيته ديال الحيض ما تشربيهاش، لان كنعرفوا القرنفل هو واحد هو يعني سخون. القرنفل سخون يقدر يجهد لك يعني يعني دم الحيض يقدر يجهدها بزاف، او لا توقع شي حاجه لان القرنفل سخون. فما كنصحكش ديك الوقيته انك تشربي هاد الماء هذا. فمن بعد ملي تحيد منك عاد تقدري تشربيها. هذه نصيحه بالنسبه للنساء. اما بالنسبه للرجال ما كاين حتى شي مشكل، يقدر اي واحد يستعملها ويشربها قبل النوم، وغادي تحيد منكم الكحبه ان شاء الله. من بعد 3 ايام غتشوفوا النتيجه، يعني اصلا من اليوم الاول لا غدلي غادي تحس بان الكحبه ديالك قلات، ما بقاتش قويه وما بقاتش كتكح بزاف. فمن بعد النهار الثاني كذلك غتشوفها انها نقصات بزاف بزاف بزاف، ونهار 3 ايام ما غتبقاش فيك ان شاء الله الكحه. فكنتمنى هذا الفيديو ينال اعجابكم. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو تحطوا ديروا لي جيم وتشاركوا في القناه، والى اللقاء، نتلاقاو في فيديوهات جديده، وشكرا لكم على المتابعه.